يا ترى استغنى عن انهي طاقة وايه الاطقم اللي هتفضل معايا؟ وده اللي بيحصل لما تضطر الشركة تاخد قرار صعب انها تقلل موظفين. ممكن يكون بسبب ظروف قهرية اقتصادية او اعادة هيكلة، بس لو القرار اتاخد غلط ممكن يدمر معنويات الناس اللي باقيين ويأثر على سمعة الشركة في السوق طبعا. بس في طرق ذكية لتقليل العمالة من غير ما نخرب الدنيا. زي ايه؟ التسريح الطوعي، وده بيتعرض تعويضات مغرية للموظفين للي حابين يمشوا بمزاجهم، أو هايرنج فريز بتوقف التعيينات الجديدة وبتشتغل بالفريق الحالي، أو التقاعد المبكر. يعني لو في ناس مؤهلة بنشجعهم يطلعوا معاش بدري. في حل تاني كمان reduce work hours، فبدل ما تمشي ناس ممكن تقلل الشغل شوية لكل الناس. فالمهم الشفافية مع الموظفين، وإن القرار يتاخد باحترام علشان اللي بيمشي يحس بالتقدير واللي بيبقى يفضل متحمس ويكمل بقوة. فلو اضطريت تقلل العمالة، ايه الطريقة اللي ممكن تفضلها؟ قول لنا في الكومنتات. الترتيب الصح بيخلي كل حاجة سهلة حتى لو قرارات صعبة. فما تنساش تعمل لي فولو عشان تعرف كل حاجة عن الاتش ار والابديتس اللي فيه.